بناء على طلب أحد المتابعين الكرام الذي يفضل أن تكون الحلقة عبارة عن جزء واحد للاستفادة الكاملة من المعلومات، أود أن أؤكد أنني سأبذل قصارى جهدي لتحقيق هذا الطلب، وإن لم أستطع فسوف أراعي ذلك في المواضيع القادمة لضمان تقديم محتوى شامل ومتكامل. أما في حلقة اليوم سأقوم بجمع كل المعلومات المتعلقة بموضوعنا في حلقة واحدة، وأتمنى أن تنال إعجابكم وتقدم لكم الفائدة التي تبحثون عنها. مرحبا بكم في حلقة جديدة من تاريخ من كوكب آخر، حيث نأخذكم في رحلة إلى واحدة من أكثر الأماكن غموضا وإثارة على وجه الأرض، قارة أنتاركتيكا. تلك القارة الجليدية التي تخفي تحت طبقاتها الباردة أسرارا قديمة وأساطير غامضة ومفاجآت علمية تنتظر من يكتشفها. سنستعرض معا تاريخ هذه القارة المجهولة، ونغوص في نظريات الحضارات القديمة التي قد تكون عاشت هناك قبل أن يغطيها الجليد. سنتحدث عن خريطة بيري ريس التي أذهلت العلماء بعرضها لأنتاركتيكا بدون جليد، وعن الهياكل الغامضة التي تشبه الأهرامات والتي تظهر تحت الجليد في الصور الفضائية. هل يمكن أن تكون هناك حضارات متقدمة ضاعت تحت الجليد؟ هل هناك بالفعل قواعد سرية وتجارب غامضة في قلب القارة؟ سنستكشف معا هذه الأسئلة المثيرة، ونكشف عن البحيرات الجليدية والمجاري المائية التي قد تخفي بقايا تاريخية أو حتى أشكالا من الحياة لم تعرف بعد. استعدوا لمغامرة مليئة بالتشويق والغموض، حيث نأخذكم في رحلة لاكتشاف الأسرار المدفونة في قلب أنتاركتيكا، ونتساءل عن الحقائق والأساطير التي تحيط بهذه القارة العجيبة. تابعونا. الجزء الأول: الخلفية التاريخية. منذ زمن بعيد، قبل أن تغطي طبقات الجليد السميكة أرض القارة القطبية الجنوبية، كانت أنتاركتيكا مكانا مختلفا تماما عما نعرفه اليوم. تحكي لنا صفحات التاريخ الجيولوجي قصة أرض خضراء دافئة نسبيا تنبض بالحياة. كان هذا قبل ملايين السنين، في عصر كانت فيه القارات متصلة في كتلة واحدة عملاقة عرفت باسم بانجيا. في العصر الأوركي قبل أكثر من 4000 مليون سنة، كانت المنطقة التي أصبحت فيما بعد أنتاركتيكا جزءا من القشرة الأرضية الأولية. خلال هذه الفترة البدائية جدا، تشكلت الصخور الأساسية التي تشكل الآن جزءا من القاعدة الصخرية لأنتاركتيكا. في العصر البروتيروزوي قبل حوالي 2500 مليون سنة، مرت المنطقة بسلسلة من الأحداث الجيولوجية الهامة، بما في ذلك تكوين سلاسل جبلية قديمة. بعض هذه التكوينات الصخرية لا تزال مرئية في مناطق مثل جبال غامبورتسيف في شرق أنتاركتيكا. خلال فترة كرة الثلج الأرضية قبل حوالي 650 مليون سنة، كانت الأرض بأكملها، بما في ذلك المنطقة التي أصبحت أنتاركتيكا، مغطاة بالجليد. هذه الفترة تركت آثاراً جيولوجية يمكن رؤيتها في بعض صخور أنتاركتيكا اليوم. في العصر الإيديكاري قبل حوالي 600 مليون سنة، شهدت أنتاركتيكا كما باقي العالم ظهور أولى أشكال الحياة المعقدة. تم العثور على حفريات لكائنات غريبة تسمى فاونا إيديكارا في جبال فليندرز بأستراليا، والتي كانت في ذلك الوقت متصلة بأنتاركتيكا. ما قبل العصر الكامبري قبل أكثر من 540 مليون سنة، كانت المنطقة التي أصبحت فيما بعد أنتاركتيكا جزءا من القارة العظمى روديني. خلال هذه الفترة الطويلة جدا، مرت المنطقة بسلسلة من التحولات الجيولوجية الهائلة، بما في ذلك تكوين الصخور الأساسية التي تشكل جزءا كبيرا من القارة اليوم. في العصر الكامبري المبكر قبل حوالي 540 مليون سنة، شهدت أنتاركتيكا كما باقي العالم الانفجار الكامبري، زيادة هائلة في التنوع البيولوجي. تم العثور على حفريات لكائنات غريبة من هذه الفترة في مناطق مثل جبال إلسوورث في العصر الأردوفيشي قبل حوالي 450 مليون سنة. كانت المنطقة التي أصبحت فيما بعد أنتاركتيكا تقع في المناطق الاستوائية. خلال هذه الفترة كانت المنطقة مغمورة بالمياه الضحلة، وكانت موطنا لمجموعة متنوعة من الحياة البحرية البدائية، بما في ذلك الطحالب والمرجان وبعض أنواع الأسماك الأولى. في العصر السيلوري قبل حوالي 420 مليون سنة، بدأت الحياة النباتية في الانتقال إلى اليابسة. في أنتاركتيكا تم العثور على حفريات لنباتات برية بدائية تعود لهذه الفترة،
مما يشير إلى أن المنطقة كانت جزءاً من هذا التحول العالمي الهام. في العصر الديفوني قبل حوالي 400 مليون سنة، خلال هذه الفترة كانت المنطقة مغمورة جزئياً بالمياه الضحلة، وكانت موطناً لمجموعة متنوعة من الأسماك البدائية والنباتات الأولى التي بدأت في الانتقال إلى اليابسة. تم العثور على حفريات لأسماك مدرعة في مناطق مثل جبال إلسوورث وجبال ترانس أنتاركتيك. خلال العصر الكربوني قبل حوالي 350 مليون سنة، كانت أنتاركتيكا جزءاً من القارة العظمى جوندوانا. في هذه الفترة كانت المنطقة مغطاة بغابات كثيفة من السراخس العملاقة وأشجار الحزازيات. هذه الغابات القديمة تركت وراءها رواسب الفحم التي يمكن العثور عليها في بعض أجزاء القارة اليوم. مع مرور الوقت بدأت القارات في التحرك والتشكل. في خلال العصر الكربوني في هذه الفترة كانت أنتاركتيكا تقع في منطقة معتدلة إلى دافئة، وكانت مغطاة بغابات كثيفة من السراخس العملاقة وأشجار الحزازيات. وقد تم العثور على حفريات نباتية من هذه الفترة في عدة مواقع في القارة. في أواخر العصر الكربوني وأوائل العصر البرمي قبل حوالي 300 مليون سنة، مرت المنطقة بفترة تجمد كبيرة. هذه الفترة المعروفة باسم عصر الجليد الكربوني البرمي تركت آثاراً جيولوجية يمكن رؤيتها في صخور أنتاركتيكا اليوم، بما في ذلك الرواسب الجليدية والصخور المخدوشة بفعل الأنهار الجليدية القديمة. خلال العصر البرمي قبل حوالي 280 مليون سنة، بدأت أنتاركتيكا في التحرك جنوباً. هذه الحركة أدت إلى تغيرات في المناخ، حيث أصبحت القارة أكثر برودة وجفافاً. في هذه الفترة ظهرت أنواع جديدة من النباتات، بما في ذلك أشجار الصنوبر الأولى. في أواخر العصر البرمي وأوائل العصر الترياسي قبل حوالي 250 مليون سنة، شهد العالم أكبر انقراض جماعي في تاريخه. هذا الحدث المعروف باسم الانقراض الجماعي البرمي الترياسي أثر بشكل كبير على الحياة في أنتاركتيكا، مما أدى إلى اختفاء العديد من الأنواع وإعادة تشكيل النظام البيئي بأكمله. في العصر الترياسي قبل حوالي 230 مليون سنة، خلال هذه الفترة كانت القارة موطناً لمجموعة متنوعة من الزواحف، بما في ذلك أسلاف الديناصورات. تم العثور على حفريات لحيوان يسمى ليستروسورس في جبال ترانس أنتاركتيك، مما يدل على وجود بيئة دافئة ورطبة في ذلك الوقت. خلال العصر الجوراسي قبل حوالي 180 مليون سنة، بدأت أنتاركتيكا في الانفصال عن أفريقيا. هذا الانفصال أدى إلى تشكيل حوض موزمبيق، وهو جزء مهم من المحيط الهندي اليوم. في العصر الكريتاسي المبكر من 120 مليون سنة حتى قبل حوالي 70 مليون سنة، كانت أنتاركتيكا لا تزال متصلة بأستراليا وأمريكا الجنوبية. خلال هذه الفترة كانت القارة مغطاة بغابات معتدلة، وكانت موطناً لمجموعة متنوعة من الديناصورات في أنتاركتيكا، مما يدل على وجود أنواع متكيفة مع الظروف القطبية. تم اكتشاف حفريات لديناصورات فريدة مثل كريولوفوسورس ونانونيكوس، بما في ذلك أنواع فريدة مثل لياوليناسورس الذي تم اكتشافه مؤخراً، بما في ذلك أنواع فريدة مثل كريولوفوسورس الذي تم اكتشافه في جزيرة جيمس روس. خلال الحد الأقصى الحراري للباليوسين إيوسين قبل حوالي 56 مليون سنة، شهدت أنتاركتيكا فترة من الاحترار الشديد. خلال هذه الفترة كانت القارة مغطاة بغابات استوائية، وكانت موطناً لمجموعة متنوعة من الثدييات والطيور، بما في ذلك أسلاف البطاريق الحديثة. مع بداية العصر الباليوجيني قبل حوالي 65 مليون سنة، بدأت أنتاركتيكا في الانفصال عن أستراليا. هذا الانفصال كان له تأثير كبير على أنماط تيارات المحيطات العالمية، مما أدى إلى تغيرات مناخية كبيرة. شهدت أنتاركتيكا فترة من الاحترار الشديد المعروفة باسم الحد الأقصى الحراري للباليوسين إيوسين. خلال هذه الفترة ارتفعت درجات الحرارة بشكل كبير، وكانت القارة موطناً لغابات استوائية وشبه استوائية. كما شهدت أنتاركتيكا كما باقي العالم انقراض الديناصورات. في العصر الإيوسيني قبل حوالي 50 مليون سنة، شهدت أنتاركتيكا فترة من الدفء الشديد. خلال هذه الفترة كانت القارة مغطاة بغابات استوائية وشبه استوائية، وكانت موطناً لمجموعة متنوعة من الثدييات والطيور. قبل حوالي 40 مليون سنة في العصر الإيوسيني، بدأت أول الأنهار الجليدية في التشكل على جبال أنتاركتيكا، ومع ذلك
ظلت أجزاء كبيرة من القارة خالية من الجليد لفترة طويلة بعد ذلك. النقطة الحاسمة في تاريخ أنتاركتيكا جاءت قبل حوالي 34 مليون سنة، في بداية العصر الأوليجوسيني. هذا التغير الدراماتيكي كان مرتبطاً بانخفاض عالمي في مستويات ثاني أكسيد الكربون في الغلاف الجوي. هذا التغير الدراماتيكي كان مرتبطاً بانفصال أنتاركتيكا عن أمريكا الجنوبية وتشكيل ممر دريك، مما سمح بتشكيل التيار المحيط القطبي الجنوبي، وكذلك بتغيرات في مدار الأرض حول الشمس الذي عزل أنتاركتيكا حرارياً عن بقية العالم. في العصر الميوسيني قبل حوالي 15 مليون سنة شهدت أنتاركتيكا فترة قصيرة من الدفء النسبي. تراجع الغطاء الجليدي جزئياً، مما سمح بنمو الغابات على أطراف القارة. في العصر البليوسيني قبل حوالي 5 ملايين سنة كان الغطاء الجليدي في أنتاركتيكا أصغر مما هو عليه اليوم. هذه الفترة الأكثر دفئاً سمحت بوجود بعض النباتات والحيوانات في المناطق الساحلية للقارة. في العصر البليستوسيني الذي بدأ قبل حوالي 2,600,000 سنة تعرضت الأرض لسلسلة من العصور الجليدية المتعاقبة. خلال هذه الفترة كان الغطاء الجليدي في أنتاركتيكا يتوسع ويتقلص بشكل دوري، مما أثر بشكل كبير على مستويات سطح البحر العالمية. قبل حوالي 1,800,000 سنة وصل الغطاء الجليدي في أنتاركتيكا إلى أقصى امتداد له، مغطياً مساحات شاسعة من الرف القاري المحيط بالقارة. خلال الفترات الدافئة بين العصور الجليدية والتي تسمى الفترات البنجليدية كان الغطاء الجليدي في أنتاركتيكا يتراجع جزئياً. هذه الفترات الدافئة كانت تستمر عادة لبضعة آلاف من السنين. قبل حوالي 400,000 سنة حدثت فترة بنجليدية طويلة نسبياً تسمى الفترة البنجليدية الكبيرة. خلال هذه الفترة ارتفعت درجات الحرارة بشكل كبير، مما أدى إلى ذوبان جزء كبير من الغطاء الجليدي في أنتاركتيكا الغربية. في الفترة بين 130,000 سنة وقبل 115,000 سنة شهدت الأرض فترة دافئة أخرى تسمى الفترة البنجليدية الأخيرة. خلال هذه الفترة كان مستوى سطح البحر أعلى بحوالي 6 أمتار مما هو عليه اليوم، مما يشير إلى ذوبان كبير في الأغطية الجليدية القطبية. قبل حوالي 21,000 سنة وصل العصر الجليدي الأخير إلى ذروته. خلال هذه الفترة كان الغطاء الجليدي في أنتاركتيكا في أقصى امتداد له. منذ حوالي 11,000 سنة دخلت الأرض في فترة دافئة نسبياً. خلال هذه الفترة تراجع الغطاء الجليدي في أنتاركتيكا قليلاً، خاصة في المناطق الساحلية. في 2000 سنة الأخيرة ظل الغطاء الجليدي في أنتاركتيكا مستقراً نسبياً مع تغيرات طفيفة في حجمه وشكله. في العقود الأخيرة بدأت أنتاركتيكا تشهد تغيرات سريعة نسبياً بسبب تغير المناخ العالمي. هذه التغيرات تشمل ذوبان الجليد البحري وزيادة في ذوبان الجليد في شبه جزيرة أنتاركتيكا. هذه الرحلة التاريخية الطويلة والمعقدة لأنتاركتيكا تظهر كيف مرت القارة بتغيرات هائلة عبر العصور الجيولوجية، من كونها جزءاً من قارات عظمى إلى كونها موطناً لغابات كثيفة وديناصورات متنوعة، وصولاً إلى الصحراء الجليدية التي نعرفها اليوم. هذا التاريخ الغني يوضح الدور الحيوي الذي لعبته أنتاركتيكا في تشكيل النظام البيئي العالمي وتطور الحياة على الأرض. مع بداية تشكل الغطاء الجليدي بدأت أنتاركتيكا في لعب دور مهم في تنظيم المناخ العالمي، فالصفائح الجليدية الضخمة تعكس كميات كبيرة من أشعة الشمس، مما يساعد في تبريد كوكب الأرض. كما أن ذوبان وتجمد الجليد في أنتاركتيكا يؤثر بشكل كبير على مستويات سطح البحر العالمية. في العصر الحديث أصبحت أنتاركتيكا موضوعاً للبحث العلمي المكثف، فمن خلال دراسة الطبقات الجليدية العميقة والرواسب البحرية يتمكن العلماء من إعادة بناء تاريخ المناخ العالمي على مدى مئات الآلاف من السنين. هذه المعلومات لا تقدر بثمن في فهم تغير المناخ الحالي والتنبؤ بالتغيرات المستقبلية. بدأ استكشاف أنتاركتيكا من قبل البشر في أوائل القرن التاسع عشر. في عام 1820 تم رصد القارة لأول مرة من قبل البحار الروسي فابيان فون بيلينغسهاوزن، ومنذ ذلك الحين أصبحت القارة موضوعاً للبحث العلمي المكثف، مما أدى إلى فهم أعمق لتاريخها وأهميتها في النظام البيئي العالمي. عندما شاهد المستكشفون الأوائل نهر الدم في وادي تايلور في قارة أنتاركتيكا لأول مرة كان المنظر مروعاً وغامضاً،
تلك المياه الحمراء التي بدت وكأنها دماء تنساب من قلب الجليد المتجمد أثارت في نفوسهم مشاعر الرهبة والحيرة. كان من الصعب عليهم تفسير هذه الظاهرة، فأخذوا في نسج الأساطير والقصص حولها. البعض اعتقدوا أن الأرض نفسها تنزف، وأن هذا النهر الدموي هو علامة على قرب نهاية العالم أو وقوع كارثة عظيمة. آخرون اعتقدوا أن هناك أرواحاً شريرة أو مخلوقات غامضة تسكن تحت الجليد، وأن هذه الكائنات هي التي تسبب هذا النزيف الغامض. وظهرت شائعات تقول إن النهر مرتبط بلعنة قديمة، وإن الذين يقتربون منه قد يصابون بمصير رهيب. لم يكن لدى العلم في ذلك الوقت أي تفسير مقنع لهذه الظاهرة، ما زاد من الغموض والخوف المحيطين بها. مر الزمن وبقي نهر الدم موضوعاً للقصص والروايات التي كان يرويها البحارة والمستكشفون عند عودتهم من رحلاتهم إلى القارة القطبية الجنوبية. ومع مرور الوقت استمر الغموض في جذب انتباه العلماء، حتى قرروا التحقيق في الأمر بشكل أعمق. في عام 1911 بدأ الجيولوجي غريفيث تايلور وفريقه بدراسة هذه الظاهرة الغريبة، حيث توصلوا إلى اكتشاف أن اللون الأحمر للنهر لم يكن ناتجاً عن دماء حقيقية كما كان يعتقد، بل كان سببه تفاعل كيميائي طبيعي. فقد اكتشفوا أن المياه الحمراء تأتي من بحيرة مالحة قديمة تقع تحت طبقات سميكة من الجليد. هذه المياه تحتوي على تركيزات عالية من أكاسيد الحديد، وعندما تتعرض للأكسجين عند خروجها من الجليد يتفاعل الحديد معها مكوناً هذا اللون الأحمر المميز. هذه البحيرة تحت الجليد كانت معزولة عن الغلاف الجوي منذ ملايين السنين، وبالتالي طورت هذه الخصائص الفريدة. رغم أن هذا التفسير العلمي قد أزال الغموض عن نهر الدم، إلا أن القصة ما زالت تحمل طابعاً أسطورياً بالنسبة للكثيرين، فقد أصبحت رمزاً للطبيعة القاسية والمجهولة في قارة أنتاركتيكا، وللتاريخ المليء بالأساطير والخرافات الذي يحيط بهذه القارة المثلجة. في شهر نوفمبر من عام 2016 أثارت صور الأقمار الصناعية ضجة كبيرة على الإنترنت، حيث زعم أنها تظهر وجود أهرامات في القارة القطبية الجنوبية. هذا الاكتشاف المزعوم أشعل خيال الملايين حول العالم، وأثار نقاشات حادة بين المؤمنين بوجود حضارات قديمة غامضة والعلماء الذين يشككون في صحة هذه الادعاءات. وفقاً للروايات المتداولة، تم رصد 3 هياكل هرمية على الأقل في مناطق متفرقة من أنتاركتيكا. الهرم الأول، وهو الأكثر إثارة للجدل، يقال إنه يقع على بعد 16 كيلومتراً فقط من ساحل القارة. أما الهرمان الآخران فيزعم أنهما يقعان في عمق القارة على بعد حوالي 150 كيلومتراً من الساحل. وصف بعض المتحمسين لهذه النظرية الهرم الأول بأنه يبلغ ارتفاعه حوالي 150 متراً، وله قاعدة عريضة تبلغ مساحتها نحو 8000 متر مربع. هذه الأبعاد إن صحت تجعله أكبر من الهرم الأكبر في الجيزة بمصر الذي يبلغ ارتفاعه 130 متراً، وتغطي قاعدته مساحة 5030 متراً مربعاً. أما الهرمان الآخران فقد وصفا بأنهما أصغر حجماً، ولكنهما لا يقلان إثارة للاهتمام. يقال إن أحدهما يشبه الهرم المدرج لغوسر في سقارة بمصر، مما أثار تكهنات حول وجود صلة محتملة بين الحضارة المصرية القديمة وهذه الهياكل المزعومة في أنتاركتيكا. طرح المؤمنون بهذه النظرية العديد من الأفكار حول أصل هذه الأهرامات المزعومة. بعضهم يعتقد أنها من صنع حضارة ما قبل التاريخ، كانت متقدمة تكنولوجياً بشكل لا يمكن تصوره، ربما عاشت في أنتاركتيكا قبل أن تغطيها الثلوج منذ ملايين السنين. يستند هؤلاء في نظريتهم إلى فرضية تقول إن أنتاركتيكا كانت ذات مناخ معتدل في الماضي البعيد وكانت صالحة للسكن. فريق آخر من المؤمنين بهذه النظرية يربط هذه الأهرامات المزعومة بأساطير قديمة مثل قارة أتلانتس المفقودة. يقترحون أن أتلانتس ربما كانت موجودة في الواقع في أنتاركتيكا، وأن هذه الأهرامات هي آخر ما تبقى من حضارتها المتقدمة. ولم يتوقف الأمر عند هذا الحد، بل ذهب البعض إلى حد الادعاء بأن هذه الأهرامات قد تكون من صنع كائنات فضائية. يستندون في نظريتهم هذه إلى الاعتقاد بأن التكنولوجيا اللازمة لبناء مثل هذه الهياكل الضخمة في بيئة قاسية كأنتاركتيكا تتجاوز قدرات البشر حتى في عصرنا الحالي. لكن العلماء والجيولوجيين لديهم رأي مختلف تماماً. يؤكدون أن ما يبدو في الصور كأهرامات هو في الواقع تكوينات جبلية طبيعية تعرف باسم نونتكس. هذه الهياكل الهرمية الشكل
تتشكل بشكل طبيعي عبر ملايين السنين نتيجة عمليات التجوية والتعرية بفعل الرياح والثلوج والجليد. يشرح الجيولوجيون أن عملية تكوين النونتكس تبدأ عندما تتعرض الصخور لضغوط شديدة من جميع الجهات، مما يؤدي إلى تشققها في اتجاهات متعامدة. مع مرور الوقت تقوم عوامل التعرية بنحت هذه الصخور، مزيلة الأجزاء الضعيفة ومبقية على الأجزاء الأكثر صلابة، مما ينتج عنه في النهاية شكل هرمي. ويؤكد العلماء أن هذه الظاهرة ليست فريدة من نوعها في أنتاركتيكا، فهناك أمثلة عديدة لجبال هرمية الشكل في مناطق أخرى من العالم. على سبيل المثال جبل ماترهورن الشهير في جبال الألب السويسرية، وجبل كليمنجارو في تنزانيا، وجبل كاسبروف في القوقاز، كلها أمثلة لجبال طبيعية ذات شكل هرمي. علاوة على ذلك يشير علماء المناخ والجيولوجيا إلى أن الظروف في أنتاركتيكا كانت قاسية للغاية منذ ملايين السنين، فقد كانت القارة مغطاة بطبقة سميكة من الجليد لفترة تتراوح بين 15 إلى 25 مليون سنة على الأقل. هذا يجعل فكرة وجود حضارة متقدمة قادرة على بناء أهرامات ضخمة أمراً مستبعداً للغاية من الناحية العلمية. ومع ذلك فإن الجدل حول أهرامات أنتاركتيكا يستمر في إثارة اهتمام الجمهور. في عام 2017 قام فريق من الباحثين الروس بزيارة إلى المنطقة التي يزعم وجود الأهرامات فيها، ورغم أنهم لم يجدوا أي دليل على وجود هياكل من صنع الإنسان، إلا أن تقاريرهم عن التضاريس الفريدة للمنطقة أضافت المزيد من الوقود إلى نار الجدل القائم. في عام 2018 أثارت صور جديدة من الأقمار الصناعية موجة جديدة من الاهتمام بالموضوع. زعم البعض أن هذه الصور تظهر بوضوح أكبر الشكل الهرمي للتكوينات الجبلية، بينما رأى آخرون أنها تؤكد الطبيعة الطبيعية لهذه التكوينات. وفي عام 2020 في خضم جائحة كورونا العالمية شهد الاهتمام بنظرية أهرامات أنتاركتيكا ارتفاعاً ملحوظاً على وسائل التواصل الاجتماعي. ربما كان هذا بسبب زيادة وقت الفراغ لدى الناس أثناء فترات الإغلاق، مما دفعهم للبحث عن مواضيع مثيرة للاهتمام على الإنترنت. ورغم استمرار الجدل، فإن الإجماع العلمي لا يزال يميل بقوة نحو التفسير الطبيعي لهذه الظاهرة. ومع ذلك فإن استمرار الاهتمام بهذا الموضوع يسلط الضوء على جاذبية الغموض والأساطير في عصرنا الحديث، وعلى رغبة الإنسان الدائمة في اكتشاف أسرار الماضي وفك رموز الظواهر الغامضة. بينما قد لا تكون أهرامات أنتاركتيكا حقيقية بالمعنى الذي يتخيله البعض، إلا أنها تبقى تذكيراً مثيراً بأن عالمنا لا يزال مليئاً بالأسرار والعجائب. وسواء كانت هذه التكوينات طبيعية أو من صنع الإنسان، فإنها تواصل إلهام الخيال وتحفيز الفضول العلمي، مما يدفعنا إلى مواصلة استكشاف وفهم عالمنا المذهل. في أواخر ثلاثينيات وأوائل أربعينيات القرن العشرين، في خضم الحرب العالمية الثانية، بدأت قصة غامضة تتشكل حول علاقة ألمانيا النازية بالقارة القطبية الجنوبية أنتاركتيكا. هذه القصة التي تمزج بين الحقائق التاريخية والأساطير والنظريات لا تزال تثير اهتمام الكثيرين حتى يومنا هذا. بدأت القصة رسمياً في ديسمبر من عام 1938 عندما أرسل أدولف هتلر بعثة استكشافية إلى أنتاركتيكا. كانت هذه البعثة المعروفة باسم شفابنلاند بقيادة القبطان ألفريد ريتشر، وكان هدفها المعلن هو إنشاء قاعدة للصيد في المياه القطبية الجنوبية. استخدمت البعثة سفينة تدعى شفابنلاند، وهي ناقلة طائرات تم تحويلها خصيصاً لهذه المهمة. على متن السفينة كانت هناك طائرتان من طراز دورنير دوجيه مجهزتان بكاميرات للتصوير الجوي. وصلت البعثة إلى أنتاركتيكا في منتصف يناير عام 1939. على مدى الأسابيع الثلاثة التالية قامت الطائرتان ب15 رحلة استطلاعية غطت مساحة تقدر بحوالي 600 ألف كيلومتر مربع. خلال هذه الرحلات قام الطيارون بإسقاط أعلام نازية على المنطقة، معلنين السيادة الألمانية عليها. أطلق الألمان على المنطقة التي استكشفوها اسم نويشفابنلاند، شفابنلاند الجديدة، وهي تقع في الجزء الشرقي من أنتاركتيكا في منطقة تعرف اليوم باسم أرض الملكة مود. عادت البعثة إلى ألمانيا في أبريل من عام 1939 حاملة معها آلاف الصور الجوية والعديد من العينات الجيولوجية. لكن مع اندلاع الحرب العالمية الثانية بعد بضعة أشهر
تم تجميد خطط ألمانيا لمزيد من الاستكشاف في أنتاركتيكا. هنا تبدأ النظريات والأساطير في الظهور، فبعد هزيمة ألمانيا في الحرب بدأت الشائعات تنتشر حول وجود قواعد سرية نازية في أنتاركتيكا. زعم البعض أن هتلر نفسه قد هرب إلى هناك بدلاً من الانتحار في برلين. في عام 1946، أي بعد عام من نهاية الحرب، قامت البحرية الأمريكية بعملية عسكرية غير عادية في أنتاركتيكا تحت اسم عملية هاي جامب. كانت هذه العملية بقيادة الأدميرال ريتشارد بيرد، وهو مستكشف قطبي شهير. شملت العملية 13 سفينة وأكثر من 4000 جندي. الهدف الرسمي للعملية كان اختبار المعدات العسكرية في الظروف القطبية، لكن توقيت العملية وحجمها أثار شكوك البعض. ظهرت نظريات تقول إن الهدف الحقيقي كان البحث عن القواعد النازية السرية المزعومة. زاد الأمر غموضاً عندما تم إنهاء العملية قبل موعدها المقرر ب6 أشهر. صرح الأدميرال بيرد لاحقاً في مقابلة صحفية بأنه في حالة اندلاع حرب جديدة، فإن الولايات المتحدة قد تواجه هجوماً من مقاتلين يمكنهم الطيران من قطب إلى قطب بسرعات مذهلة. هذا التصريح الغامض زاد من التكهنات حول ما قد يكون بيرد قد اكتشفه في أنتاركتيكا. منذ ذلك الحين ظهرت العديد من النظريات حول وجود قواعد نازية سرية في أنتاركتيكا. بعض هذه النظريات تزعم أن النازيين طوروا تكنولوجيا متقدمة بما في ذلك أطباق طائرة، وأنهم استخدموا أنتاركتيكا كقاعدة سرية لمواصلة أبحاثهم بعد الحرب. في التسعينيات وأوائل الألفينيات زاد الاهتمام بهذه النظريات مع انتشار الإنترنت. ظهرت العديد من الكتب والأفلام الوثائقية التي تتناول موضوع النازيين في أنتاركتيكا، مما زاد من شعبية هذه الأفكار. في عام 2006 أثارت صور الأقمار الصناعية لما يبدو أنه مدخل كهف كبير في أنتاركتيكا موجة جديدة من التكهنات. زعم البعض أن هذا قد يكون مدخلاً لقاعدة نازية سرية، لكن العلماء أوضحوا أن هذه الظاهرة طبيعية وليست من صنع الإنسان. رغم عدم وجود أدلة ملموسة على وجود قواعد نازية سرية في أنتاركتيكا، إلا أن هذه النظريات لا تزال تجذب اهتمام الكثيرين. يرى بعض المؤرخين أن هذه الأساطير تعكس الخوف والارتباك اللذين سادا في فترة ما بعد الحرب العالمية الثانية، خاصة مع بداية الحرب الباردة. في الواقع كان للنازيين اهتمام حقيقي بأنتاركتيكا، لكنه كان مدفوعاً بأسباب علمية واقتصادية وسياسية. كانت ألمانيا تسعى لتوسيع نفوذها العالمي وتأمين موارد جديدة، وكانت أنتاركتيكا جزءاً من هذه الاستراتيجية. اليوم تخضع أنتاركتيكا لمعاهدة دولية، ورغم أن الحقيقة قد تكون أقل إثارة من الأساطير، إلا أن قصة هتلر وأنتاركتيكا تظل تذكيراً مثيراً بكيفية تشكل الأساطير التاريخية وانتشارها. في النهاية تبقى العلاقة بين النازيين وأنتاركتيكا موضوعاً يثير الفضول والجدل، وبينما يواصل العلماء استكشاف هذه القارة الجليدية، قد نكتشف المزيد عن تاريخها الغامض، بما في ذلك الدور الذي لعبته في خيال وطموحات القوى العالمية خلال أحد أكثر الفترات اضطراباً في التاريخ الحديث. في عام 1929 ظهرت في عالم الخرائط والتاريخ شخصية مثيرة للجدل تدعى بيري ريس، وهو بحار وصانع خرائط عثماني عاش في القرن ال16 الميلادي. لكن ما جعل اسمه يتردد بقوة في القرن العشرين هو اكتشاف خريطة قديمة منسوبة إليه، أثارت جدلاً واسعاً وأشعلت خيال الباحثين والمؤرخين على حد سواء. ولد بيري ريس واسمه الحقيقي هاجي أحمد محي الدين بيري في مدينة غاليبوليا العثمانية حوالي عام 1470 ميلادياً. نشأ في عائلة من البحارة، وسرعان ما أصبح هو نفسه بحاراً ماهراً وقرصاناً في البحر الأبيض المتوسط. خلال حياته المهنية جمع ريس معلومات قيمة عن الملاحة والجغرافيا، وصنع العديد من الخرائط البحرية. في عام 1513 ميلادياً رسم ريس خريطته الشهيرة التي تعرف اليوم باسم خريطة بيري ريس. هذه الخريطة التي تظهر سواحل أوروبا وأفريقيا وأمريكا الجنوبية لم تلفت الانتباه بشكل كبير في زمانها، لكن الأمور تغيرت بشكل دراماتيكي في القرن العشرين. في الأول من يوليو عام 1929 تم اكتشاف جزء من خريطة ريس في قصر طوبكابي في إسطنبول. هذا الاكتشاف أثار اهتماماً كبيراً في الأوساط العلمية والتاريخية، لأن الخريطة بدت وكأنها تحتوي على معلومات جغرافية متقدمة للغاية بالنسبة لعصرها.
أحد أكثر الجوانب إثارة للجدل في خريطة ريس هو تصويرها الدقيق نسبياً لساحل أمريكا الجنوبية، وهو أمر مثير للدهشة نظراً لأن الخريطة رسمت بعد وقت قصير من اكتشاف كولومبوس للعالم الجديد. بل إن بعض الباحثين ادعوا أن الخريطة تظهر تفاصيل لسواحل لم تكن قد اكتشفت رسمياً في ذلك الوقت. لكن الجانب الأكثر إثارة للجدل في خريطة ريس هو ما يبدو أنه تمثيل لساحل القارة القطبية الجنوبية أنتاركتيكا. هذا الادعاء أثار ضجة كبيرة، لأن أنتاركتيكا لم تكتشف رسمياً إلا في عام 1818، أي بعد أكثر من 3 قرون من رسم الخريطة. في خمسينيات القرن العشرين قام عالم الخرائط الأمريكي تشارلز هابغود بدراسة مكثفة لخريطة ريس، إلى أن الخريطة تظهر ساحل أنتاركتيكا كما كان قبل أن يغطيه الجليد، وهو ما يعني أنها يجب أن تكون مبنية على معلومات من حضارة قديمة جداً، ربما تعود إلى العصر الجليدي الأخير قبل حوالي 10,000 عام. نظرية هابغود أثارت جدلاً واسعاً، فمن ناحية كانت فكرة وجود حضارة متقدمة قادرة على رسم خرائط دقيقة قبل آلاف السنين مثيرة للاهتمام، ومن ناحية أخرى رفض معظم العلماء هذه النظرية، مشيرين إلى أن التفسيرات الأكثر منطقية متاحة. في عام 1965 ألبرت أينشتاين دعمه لنظرية هابغود، مما زاد من شهرتها، لكن معظم علماء الجيولوجيا والخرائط ظلوا متشككين. في السبعينيات والثمانينيات من القرن العشرين أجرى باحثون آخرون دراسات مفصلة لخريطة ريس، هو في الواقع تمثيل مشوه لساحل أمريكا الجنوبية، ناتج عن أخطاء في الرسم وسوء فهم للمصادر المتاحة في ذلك الوقت. رغم هذه التفسيرات العلمية، استمرت خريطة بيري ريس في إثارة الخيال الشعبي. ظهرت في العديد من الكتب والأفلام الوثائقية التي تتناول نظريات المؤامرة والحضارات القديمة المفقودة. في التسعينيات ازداد الاهتمام بالخريطة مع ظهور الإنترنت، حيث انتشرت النظريات حولها بسرعة كبيرة. في عام 2000 نشرت دراسة شاملة أجراها عالم الخرائط البريطاني ستيفن دوتش إلى أن خريطة ريس رغم كونها عملاً رائعاً لعصرها لا تحتوي على أي معلومات خارقة للطبيعة أو متقدمة بشكل غير عادي. بدلاً من ذلك تعكس الخريطة المعرفة الجغرافية المتاحة في أوائل القرن السادس عشر، مع بعض الأخطاء والتفسيرات الخاطئة المتوقعة. في العقدين الأولين من القرن الحادي والعشرين استمر الاهتمام بخريطة بيري ريس، خاصة في سياق الاهتمام المتزايد بالتاريخ البديل ونظريات المؤامرة. ومع ذلك فإن الإجماع العلمي يميل بقوة نحو التفسيرات العقلانية للخريطة. اليوم تعتبر خريطة بيري ريس قطعة تاريخية قيمة تعكس تطور علم الخرائط في فترة الاستكشافات الأوروبية الكبرى. إنها تمثل جهداً رائعاً لتجميع المعلومات الجغرافية المتاحة في ذلك الوقت، بما في ذلك الاكتشافات الحديثة في العالم الجديد. رغم أن التفسيرات العلمية قد دحضت معظم الادعاءات المثيرة حول الخريطة، إلا أنها تظل مصدر إلهام للعديد من الناس. إنها تذكرنا بروح الاستكشاف التي ميزت عصر النهضة، وبالرغبة الإنسانية الدائمة في فهم عالمنا وتخطيط حدوده. في النهاية تبقى قصة بيري ريس وخريطته تذكيراً قوياً بأهمية النظرة النقدية والتحليل العلمي الدقيق. إنها تظهر كيف يمكن لقطعة تاريخية واحدة أن تثير الخيال وتلهم البحث العلمي لعقود، وكيف يمكن للعلم أن يقدم إجابات مثيرة للاهتمام دون الحاجة إلى تفسيرات خارقة للطبيعة. وفي عالم اليوم حيث تنتشر المعلومات المضللة بسهولة، تبقى قصة خريطة بيري ريس درساً قيماً في أهمية التفكير النقدي والبحث العلمي الدقيق. في عالم الأساطير والنظريات الغامضة تحتل فكرة وجود بوابات زمنية في أنتاركتيكا مكانة خاصة. هذه القصص التي تمزج بين الخيال العلمي والتكهنات الجامحة بدأت تنتشر بشكل واسع في أواخر القرن العشرين وأوائل القرن الحادي والعشرين. رغم عدم وجود أدلة علمية تدعمها، إلا أنها تستمر في إثارة خيال الكثيرين حول العالم. بدأت هذه الأفكار تظهر بشكل جدي في التسعينيات من القرن العشرين، متزامنة مع انتشار الإنترنت وسهولة تبادل النظريات غير التقليدية. في عام 1998 بدأت تنتشر قصص على الإنترنت عن اكتشافات غامضة في القارة القطبية الجنوبية. وفقاً لهذه الروايات، فإن فريقاً من العلماء الروس والأمريكيين اكتشف ما يزعم أنه تشوه في الزمكان بالقرب من القطب الجنوبي. وصف هذا التشوه بأنه نوع من البوابة الزمنية أو الثقب الدودي،
يمكن من خلاله السفر عبر الزمن أو إلى أبعاد أخرى. في عام 2000 ظهرت قصة أخرى تدعي أن ناسا اكتشفت بوابة فائقة في أنتاركتيكا. وفقا لهذه الرواية، فإن هذه البوابة كانت مسؤولة عن اختفاء العديد من الطائرات والسفن في المنطقة في ظاهرة تشبه مثلث برمودا. مع حلول عام 2005 بدأت تظهر نظريات تربط بين هذه البوابات الزمنية المزعومة والحضارات القديمة. زعم البعض أن قارة أتلانتيس المفقودة كانت في الواقع موجودة في أنتاركتيكا، وأن سكانها استخدموا هذه البوابات للسفر عبر الزمن والفضاء. في عام 2010 انتشرت قصة على الإنترنت تدعي أن مجموعة من العلماء اختفت أثناء استكشافها لإحدى هذه البوابات المزعومة. رغم عدم وجود أي تأكيد رسمي لهذه الحادثة، إلا أنها أثارت موجة جديدة من الاهتمام بنظريات البوابات الزمنية في أنتاركتيكا. بحلول عام 2015 تطورت هذه النظريات لتشمل ادعاءات بأن الحكومات العالمية تتعاون سراً لاستغلال هذه البوابات. زعم البعض أن هناك قواعد سرية تحت الجليد في أنتاركتيكا، حيث تجرى تجارب على السفر عبر الزمن. في عام 2018 أثارت صور الأقمار الصناعية لتشكيلات جليدية غريبة في أنتاركتيكا موجة جديدة من التكهنات على أنها علامات على وجود بوابات خفية تحت الجليد. رغم أن العلماء قد أوضحوا أن هذه التشكيلات هي نتيجة لعمليات طبيعية، إلا أن الاعتقاد بوجود بوابات زمنية في أنتاركتيكا استمر في الانتشار. في السنوات الأخيرة ظهرت العديد من الكتب والأفلام الوثائقية التي تتناول هذا الموضوع، مما زاد من شعبيته. من المهم الإشارة إلى أن كل هذه القصص والنظريات تفتقر إلى أي أساس علمي، فالعلماء الحقيقيون الذين يدرسون أنتاركتيكا يركزون على قضايا أكثر واقعية وإلحاحاً، مثل تأثير تغير المناخ على القارة القطبية الجنوبية. في الواقع تخضع أنتاركتيكا لمعاهدة دولية تنظم الأنشطة العلمية والبحثية فيها. هذه المعاهدة التي تم توقيعها في عام 1959 تضمن أن تكون القارة مخصصة للأغراض السلمية والبحث العلمي فقط، وهي تتطلب تبادل المعلومات العلمية بين الدول المشاركة، مما يجعل من الصعب للغاية إخفاء اكتشافات كبيرة مثل البوابات الزمنية المزعومة. ومع ذلك تستمر هذه الأساطير في الانتشار، ربما لأنها تلبي رغبة إنسانية عميقة في استكشاف المجهول وتجاوز حدود الواقع المعروف. فأنتاركتيكا بطبيعتها النائية والقاسية تظل مكاناً مثالياً لإسقاط مثل هذه الخيالات عليها. في النهاية، بينما قد تكون فكرة البوابات الزمنية في أنتاركتيكا مثيرة للخيال، إلا أن الحقيقة العلمية عن هذه القارة لا تقل إثارة. فأنتاركتيكا هي موطن لبعض من أكثر النظم البيئية فريدة على كوكبنا، وهي تلعب دوراً حاسماً في فهمنا لتغير المناخ العالمي. العلماء الحقيقيون الذين يعملون في أنتاركتيكا يواجهون تحديات وأسراراً حقيقية كل يوم، من دراسة البحيرات تحت الجليدية إلى استكشاف الحياة في أقصى الظروف على الأرض. فإن البحث العلمي في أنتاركتيكا يفتح آفاقاً جديدة في فهمنا للعالم من حولنا. وبينما قد لا نجد بوابات زمنية في أنتاركتيكا، فإن ما نكتشفه هناك قد يكون أكثر أهمية بكثير لمستقبلنا على هذا الكوكب. فالأسرار الحقيقية التي تخبئها هذه القارة الجليدية قد تساعدنا في فهم ماضي كوكبنا والتنبؤ بمستقبله، وهو في حد ذاته نوع من السفر عبر الزمن الذي يمكن أن يغير عالمنا بطرق لا يمكن تصورها. هناك نظريات عديدة تتحدث عن وجود كائنات فضائية في قارة أنتاركتيكا، وهي تستند إلى مزيج من الأساطير القديمة والاكتشافات الحديثة التي تركت العلماء في حيرة من أمرهم. منذ مئات السنين انتشرت شائعات عن زيارات غامضة من كائنات غير أرضية إلى كوكبنا، والتي يعتقد أنها قد اختارت أنتاركتيكا كموقع أساسي لها بسبب العزلة التامة التي توفرها القارة المتجمدة. النظرية الأكثر شيوعاً تتعلق بخريطة بيلي ريس التي تعود إلى القرن السادس عشر ميلادي، والتي رسمت بتفاصيل دقيقة بشكل يثير الدهشة لم تكن معروفة في ذلك الوقت، وتشير إلى مناطق من أنتاركتيكا قبل أن تكتشف بشكل رسمي. يتساءل البعض كيف تمكن ريس من رسم هذه الخرائط بهذه الدقة، ويعتقدون أن هذه المعرفة قد جاءت من كائنات فضائية كانت تزور الأرض منذ آلاف السنين وتعاونت مع الحضارات القديمة. في العصر الحديث هناك الكثير من الاكتشافات التي تدعم هذه الفرضيات، حيث كشفت الأقمار الصناعية عن هياكل ضخمة تحت الجليد،
تبدو وكأنها منشآت هندسية متقدمة، قد تكون قواعد للكائنات الفضائية. بعض هذه الهياكل تحتوي على زوايا هندسية وأبعاد تتناسب مع تصاميم معمارية غير معروفة على الأرض، مما زاد من احتمالية أن تكون من صنع كائنات غير بشرية. وهناك تقارير أخرى تتحدث عن بعثات سرية قامت بها القوى العظمى، وخاصة خلال منتصف القرن العشرين ميلادي، حيث يقال واجهت ظواهر غير مفسرة مثل ظهور أضواء غريبة في السماء وسفن طائرة بسرعة فائقة تظهر وتختفي فجأة. تتحدث بعض النظريات عن أن الكائنات الفضائية قد أنشأت قاعدة ضخمة تحت الجليد تعمل بها على مشاريع غير معروفة لنا، وربما تتعلق بتجارب علمية متقدمة أو حتى مراقبة الأرض. وتزداد الشكوك عندما نعرف أن بعض الحكومات الكبرى قد تكون على علم بوجود هذه القاعدة، لكنها تخفي الأمر عن عامة الناس لأسباب تتعلق بالأمن القومي والسيطرة. تشير بعض الوثائق المسربة والتقارير المزعومة إلى أن هناك تعاونا بين هذه الكائنات والحكومات، وأن هناك من يدير هذا السر بصرامة. في ظل كل هذه الفرضيات يبقى الغموض مسيطرا على أنتاركتيكا، فالأدلة التي لدينا حتى الآن ليست كافية لإثبات أو نفي وجود الكائنات الفضائية في القارة. ربما يكون هذا الغموض هو الذي يضيف إلى جاذبية القارة وسحرها، حيث تبقى الأسئلة قائمة: هل نحن وحدنا في هذا الكون؟ أم أن هناك كائنات أخرى تراقبنا من بعيد وتستخدم أنتاركتيكا كقاعدة سرية لها؟ في يوم 19 من فبراير عام 1947 جلس الأدميرال ريتشارد بيرد في مكتبه الهادئ، يحيط به الصمت والظلام. كان قلبه يخفق بشدة وهو يمسك بقلمه، مستعدا لتدوين ما قد يكون أهم وثيقة في حياته. بدأ يكتب بخط يده المميز: يجب أن أكتب هذه اليوميات في سرية وغموض. يتعلق الأمر برحلتي إلى القطب الشمالي. توقف للحظة متأملا في ثقال الكلمات التي كان على وشك كتابتها. أدرك أن ما سيسجله قد يغير فهم البشرية للعالم إلى الأبد. استأنف الكتابة. ليس لدي الحرية في الكشف عن الوثائق التالية حتى كتابة هذه السطور. ربما لن ترى النور أبدا للعامة، لكن يجب أن أقوم بواجبي وأن أسجل هنا ليقرأها الجميع يوما ما. في عالم مليء بالجشع والاستغلال لم يعد بإمكان بعض البشر قمع ما هو حقيقة. بدأ في سرد تفاصيل رحلته المذهلة، مسترجعا كل لحظة بدقة متناهية. في الساعة 6 صباحا اكتملت جميع الاستعدادات لرحلتهم شمالا. كانت الطائرة جاهزة بخزانات وقود ممتلئة، والطاقم في حالة تأهب قصوى. في الساعة 6:10 أقلعوا في سماء باردة وصافية، غير مدركين للمغامرة الاستثنائية التي تنتظرهم. خلال الدقائق الأولى من الرحلة واجهوا بعض التحديات الفنية. مع مرور الوقت استمر في تسجيل ملاحظاته بدقة. في الساعة 7:30 صباحا تحقق من الراديو مع معسكر القاعدة، مؤكدا أن كل شيء كان على ما يرام وأن استقبال الراديو كان طبيعيا. بعد 10 دقائق لاحظ وجود تسرب طفيف في الزيت في المحرك الأيمن، لكن مؤشر ضغط الزيت ظل طبيعيا، مما طمأنه إلى حد ما. في الساعة 8 صباحا واجهوا اضطرابا طفيفا من الاتجاه الشرقي. كانوا على ارتفاع 2321 قدما، لكنه قرر تخفيض الارتفاع إلى 1700 قدم لتجنب المزيد من الاضطرابات. لاحظ أن الرياح الخلفية كانت تزداد، مما تطلب تعديلا طفيفا في أدوات التحكم في دواسة الوقود. رغم هذه التحديات كانت الطائرة تعمل بشكل ممتاز. استمر في إجراء فحوصات منتظمة للراديو مع معسكر القاعدة، مؤكدا أن الوضع كان طبيعيا. في الساعة 8:30 صباحا واجهوا الاضطراب مرة أخرى، مما دفعهم لزيادة الارتفاع إلى 2900 قدم، حيث عادت ظروف الطيران إلى طبيعتها. لكن في الساعة 9:10 صباحا بدأت الأمور تتخذ منعطفا غير متوقع ومثير. لاحظ بيرد وجود مساحات شاسعة من الجليد والثلج في الأسفل، لكن ما أثار دهشته هو التلوين الطبيعي المصفر الذي لاحظه متشتتا في نمط خطي. قرر تغيير المسار لفحص هذا اللون الغريب بشكل أفضل، ملاحظا أيضا وجود لون محمر أو أرجواني. في هذه اللحظة الحاسمة بدأت كل من البوصلة المغناطيسية والبوصلة الجيروسكوبية في الدوران والتمايل بشكل غير طبيعي. وجد نفسه وطاقمه غير قادرين على الحفاظ على توجههم من خلال الأجهزة. اضطروا للاعتماد على بوصلة الشمس، لكن حتى ذلك بدا صعبا. لاحظ أن الضوابط كانت بطيئة في الاستجابة،
لكن لم يكن هناك ما يشير إلى وجود الجليد على الطائرة. فجأة في الساعة 9:15 صباحا لمح بيرد في الأفق ما بدا أنه سلسلة جبلية. كان هذا الاكتشاف مذهلا، إذ لم يكن من المفترض وجود أي جبال في هذه المنطقة من القطب الشمالي. بعد 29 دقيقة من رؤية الجبال لأول مرة أكد لنفسه أن هذا لم يكن وهما، كانت بالفعل سلسلة جبلية صغيرة لم يرها من قبل. مع اقترابهم من الجبال قرر بيرد زيادة الارتفاع إلى 2950 قدما لتجنب الاضطرابات الجوية. وفي تمام الساعة 10 صباحا بدأوا في عبور سلسلة الجبال الصغيرة، مستمرين في التقدم شمالا بأفضل ما يمكنهم التأكد منه. ما رآه بيرد بعد عبور الجبال كان أبعد ما يكون عن التوقعات. وصف في مذكراته: ما وراء سلسلة الجبال هو ما يبدو أنه وادي به نهر صغير أو مجرى يمر عبر الجزء الأوسط. يجب ألا يكون هناك واد أخضر في الأسفل. هناك بالتأكيد شيء خاطئ وغير طبيعي هنا. يجب أن نكون فوق الجليد والثلج. على الجانب الأيسر لاحظ بيرد وجود غابات كبيرة تنمو على المنحدرات الجبلية. كان المشهد يتحدى كل ما يعرفه عن جغرافية القطب الشمالي. استمرت أدوات الملاحة في الدوران والتأرجح، مما زاد من حيرة الطاقم. في محاولة لفحص الوادي بشكل أفضل خفض بيرد الارتفاع إلى 1400 قدم وقام بانعطاف حاد إلى اليسار. ما رآه كان مذهلا. كان الوادي مغطى باللون الأخضر، إما من الطحلب أو نوع من العشب الكثيف. لاحظ أن الضوء كان مختلفا في هذه المنطقة ولم يعد بإمكانه رؤية الشمس. ثم حدث ما لم يكن بيرد مستعدا له على الإطلاق. أثناء قيامهم بمنعطف آخر إلى اليسار اكتشفوا ما بدا أنه حيوان ضخم يتحرك على الأرض. وصف بيرد المشهد بذهول: يبدو أنه فيل، لكنه أشبه بالماموث. هذا أمر لا يصدق. لم يصدق عينيه في البداية، لكنه قرر تخفيض الارتفاع إلى 1000 قدم واستخدام المناظير للتأكد. وبالفعل كان ما رآه حيوانا يشبه الماموث بشكل لا يصدق. مع استمرار رحلتهم واجهوا المزيد من التلال الخضراء المتدحرجة. ما زاد من دهشتهم هو أن مؤشر درجة الحرارة الخارجية كان يشير إلى 74 درجة فهرنهايت، وهو أمر مستحيل في القطب الشمالي. حاول بيرد الاتصال بمعسكر القاعدة، لكن الراديو لم يعد يعمل. في الساعة 11:30 صباحا لاحظ بيرد أن الريف أسفلهم أصبح أكثر استواء وطبيعية، وفجأة ظهر أمامهم ما بدا أنه مدينة. كان هذا الاكتشاف يتحدى كل منطق والتوقع. شعر بيرد أن الطائرة أصبحت خفيفة ومفعمة بالحيوية بشكل غريب، وأن الضوابط لم تعد تستجيب كما ينبغي. ثم حدث ما جعل قلب بيرد يخفق بشدة. ظهرت على جانبي الطائرة مجموعة من الطائرات الغريبة. وصفها بيرد قائلا: إنها على شكل قرص ولها جودة مشعة. إنها قريبة بما يكفي الآن لرؤية العلامات عليها. إنه نوع من الصليب المعقوف. حاول بيرد جاهدا السيطرة على الطائرة، لكنها كانت عالقة في قبضة قوة غير مرئية. في الساعة 11:35 بدأ راديو الطائرة في إصدار صوت طقطقة، وفجأة خرج صوت باللغة الإنجليزية مع لهجة نوردية أو جرمانية طفيفة: مرحبا يا أدميرال في مجالنا، سنهبط بك في 7 دقائق بالضبط. استرخي يا أدميرال، أنت في أيدي أمينة. لاحظ أن محركات طائرته قد توقفت عن العمل، وأن الطائرة أصبحت تحت سيطرة غريبة وبدأت في الدوران بنفسها. كانت الضوابط غير مجدية تماما. في الساعة 11:40 تلقى رسالة راديو أخرى تعلن بدء عملية الهبوط. شعر وطاقمه بارتجاف خفيف في الطائرة وهي تبدأ في الهبوط كما لو كانت في مصعد غير مرئي. في الساعة 11:45 قام بإجراء إدخال أخير متسرع في سجل الرحلة. رأى العديد من الرجال يقتربون من طائرتهم سيرا على الأقدام. وصفهم بأنهم طوال القامة مع شعر أشقر. في الأفق رأى مدينة كبيرة متلألئة تنبض بألوان قوس قزح. كان المشهد أشبه بحلم أو خيال علمي، لكنه كان حقيقيا وواقعيا أمام عينيه. سمع بيرد صوتا يأمره باسمه بفتح باب البضائع. امتثل للأمر، وهنا انتهى السجل الرسمي لرحلته. لكن بيرد استمر في كتابة مذكراته، موضحا أنه سيسرد الأحداث التالية من ذاكرته، مدركا أنها قد تبدو خيالية لمن يقرأها. بعد الهبوط تم اصطحاب بيرد والمنسك من الطائرة واستقبالهما بطريقة ودية للغاية. صعدا إلى عربة نقل صغيرة تشبه المنصة بدون عجلات، والتي قادتهما بسرعة كبيرة نحو المدينة المتوهجة. مع اقترابهم
بدت المدينة وكأنها مصنوعة من مادة كريستالية متألقة بألوان لم يرها بيرد من قبل. وصلوا إلى مبنى كبير وصفه بيرد بأنه يشبه تصميمات فرانك لويد رايت أو ربما مشاهد من قصص باك روجرز الخيالية. هناك قدم له مشروب دافئ لم يتذوق بيرد مثله من قبل، واصفا إياه بأنه لذيذ بشكل لا يصدق. بعد حوالي 10 دقائق حضر 2 من مضيفيهم وأعلنا أن بيرد سيرافقهما. شعر بيرد أنه ليس لديه خيار سوى الامتثال. تركوا أجهزة الراديو خلفهم وساروا مسافة قصيرة قبل أن يدخلوا ما بدا أنه مصعد. هبطوا لبعض الوقت قبل أن يتوقف المصعد ويفتح بابه بصمت. انتقلوا إلى ممر طويل مضاء بضوء وردي غريب بدا وكأنه ينبعث من الجدران نفسها. توقفوا أمام باب عظيم عليه نقش لم يستطع بيرد قراءته. فتح الباب بدون صوت وطلب من بيرد الدخول. ما رآه داخل الغرفة كان أبعد من قدرته على الوصف. قال إنه كان أجمل مشهد في وجوده كله، وصفا إياه بأنه جميل للغاية وعجيب لدرجة أنه لا يمكن وصفه بأي مصطلح بشري. فجأة سمع صوتا دافئا وغنيا يرحب به. رأى رجلا ذا ملامح دقيقة جالسا على طاولة طويلة. قال الكائن لبيرد إنهم سمحوا له بالدخول لأنه شخصية نبيلة ومعروفة على سطح الأرض. أوضح أنهم في مجال أرياني، العالم الداخلي للأرض. هذا الإعلان جعل بيرد يلتقط أنفاسه بذهول. استمر الكائن في شرح سبب وجود بيرد هناك. أخبره أنهم كانوا مهتمين بالبشرية منذ إلقاء القنبلة الذرية على هيروشيما وناغازاكي. قال إنهم أرسلوا آلات طيران خاصة بهم أطلقوا عليها اسم فلوغولرادس للتحقيق في أفعال البشر من أن البشرية قد وصلت إلى نقطة لا عودة. قال إن هناك من بين البشر من سيدمر العالم بدلا من التخلي عن قوته. أخبر بيرد أنهم حاولوا الاتصال بالبشر في عام 1945 لكن جهودهم قوبلت بالعدهى وتم إطلاق النار على طائراتهم. ثم تنبأ الكائن بمستقبل مظلم للبشرية. حذر من أنه لن يكون هناك أمان في العلم أو القوة العسكرية، وأن الحضارة البشرية قد تنهار في حالة من الفوضى العارمة. ومع ذلك أعطى الكائن بصيص أمل. قال إنه يرى في المستقبل البعيد عالما جديدا ينبثق من أنقاض الحضارة الحالية. وعد بأنهم سيتقدمون مرة أخرى لمساعدة البشر في إحياء ثقافتهم وحضارتهم عندما يحين الوقت المناسب. في نهاية اللقاء طلب من بيرد العودة إلى العالم السطحي حاملا هذه الرسالة. شعر وكأنه في حلم، لكنه كان يعلم أن كل ما حدث كان حقيقيا. انحنى باحترام قبل أن يغادر الغرفة. عاد إلى طائرته وتمت مرافقته بأمان إلى السطح. كان عقله يعج بالأفكار والأسئلة حول ما شاهده وسمعه. عند عودته واجه تحقيقات مكثفة من قبل السلطات العسكرية الأمريكية. تم استجوابه لساعات طويلة من قبل قوات الأمن العليا وفريق طبي. في 30 من ديسمبر عام 1956 قرر أخيرا تسجيل تجربته في مذكراته السرية. كتب قائلا: السنوات القليلة الماضية التي انقضت منذ عام 1947 لم تكن لطيفة. أنا الآن أدخل آخر مرة في هذه اليوميات الفردية. أعرب بيرد عن أمله في أن تنتصر الحقيقة في النهاية. قال إنه يشعر بأن ليلا طويلا قادم، لكنه أكد أن أشعة شمس الحقيقة ستعود لتنير الظلام. عبر عن إيمانه بأن هذه المعرفة قد تكون الأمل الوحيد للبشرية. ختم مذكرته بكلمات مؤثرة: لقد رأيت الحقيقة وأحيت روحي وحررتني. الآن يبدأ الليل الطويل في الاقتراب، لكن لن يكون هناك نهاية. تماما كما تنتهي ليلة القطب الشمالي الطويلة، ستعود أشعة الشمس الساطعة للحقيقة مرة أخرى، وسيسقط أولئك الذين هم من الظلام في نورها، لأنني رأيت تلك الأرض الواقعة خلف القطب. في ختام رحلتنا عبر قارة أنتاركتيكا نجد أنفسنا أمام عالم مليء بالغموض والأسرار التي لم تكشف بالكامل بعد، من الأهرامات الجليدية إلى النظريات حول المخلوقات الفضائية، ومن الكهوف الغامضة إلى الحوادث التي يلفها الغموض. تظل أنتاركتيكا مكاناً يثير الفضول ويشعل الخيال. وبينما يسعى العلم لكشف الحقائق، تبقى بعض الألغاز طي الكتمان، وكأن القارة ترغب في الحفاظ على أسرارها الدفينة. وربما يكمن الجواب في الجليد السميك الذي يغطي القارة، أو في الظلام الذي يلفها لأشهر طويلة، أو ربما في أماكن لا يمكن للعقل البشري أن يصل إليها. ما نعلمه هو أن أنتاركتيكا ليست مجرد قطعة من الجليد في أقصى الأرض، بل هي بوابة لعالم آخر، عالم غامض لم يكتشف بعد. فهل سنعرف يوما حقيقة هذه القارة؟ أم ستظل الأسرار مدفونة إلى الأبد؟ في النهاية يبقى السؤال مفتوحا:
والتاريخ مستمرا في كتابة فصول جديدة من قصة أنتاركتيكا. إلى اللقاء في رحلتنا القادمة، حيث نغوص في أعماق أخرى من الغموض والتاريخ.